الشيء اللي قاعد يمر فيه قطاع التقنية والجوالات الذكية بالتحديد مثير للاهتمام. في أشياء كثيرة تلعب دور التغيير والتأثير، منها شوية تقنية وكثير فلوس. خلينا نتكلم عن الأمور شوي بمو تقني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. لو رجعنا بالتاريخ 15 سنة وشفنا مجال الأجهزة الذكية والجوالات عامة، وش الشركات اللي مسكته بشكل جدا كبير؟ حنلاقي شركات من مختلف دول أوروبا، فحنلاقي إريكسون، حنلاقي نوكيا، حنلاقي شركات ثانية ما هي بنفس الشركات اللي حاليا تلعب دور الريادة وأيضا المنافسة في قطاع الجوالات. فنشوف إنه أنت تبتكر وتسوي أمورك وتقعد تمشي في الخطة تمام، وحتلاقي نفسك قاعد تتطور. بس الحين العامل حق التقنية مو قد العامل حق التقنية اللي كان موجود قبل 15 سنة. التقنية ما زالت تلعب دور، ما زال يلعب دور كمية البرمجة اللي أنت تحطها في السوفت وير، ما زال يلعب دور الموضوع حق الكاميرات وكم كاميرا موجودة على جوالك، ما زال يلعب دور الشاشة حقت كم ماسكة من الواجهة الأمامية وكم من الحواف باقية شيء ضايع، البازلز الحافة السوداء كم منها موجود في جوالك. قلت أنت تبتكر، زادت أنت ما قاعد تبتكر. وهذا المثال ينطبق على الكثير من الشركات، وخليني من الحين أخذ 3 شركات نشوف إيش قاعد يصير فيهم مؤخرا. فعندنا أبل، سامسونج، هواوي. حلو، 3 شركات هذول بس كمثال محطوطين هنا في الفيديو. واحد هو المتصدر الأمريكي، الثاني هو نفس الكوري اللي عنده ابتكارات كثيرة في مختلف المجالات، والثالث هو الصيني أبو فلوس. الصيني أبو فلوس قبل 5 سنوات كان قاعد يشوف وش التقنيات اللي موجودة في كل مكان ويحاول يجيبها ويطبقها عنده. فشفنا أجهزة نوعا ما كوبي بيست، لصق قص ولصق من جوالات معروفة. فلقينا الجوالات الصينية قاعدة تيجي عندنا في السوق وقاعدة تعطي دور وقاعدة تنتشر. كان في سياسة اسمها سياسة الإغراق، نغرق السوق بأكبر كمية من الأجهزة والموديلات، وبعدين نشتغل على موضوع الكواليتي، بعدين نشتغل على موضوع الجودة، بعدين نشتغل على بالضبط إيش نعطي تجربة للمستخدم. فهذول خليهم هم يضبطوا أمورهم، برجع لهم بعد شوي. ولكن الحين خلينا نتكلم على أبل اللي كانت من 10 سنوات تعطي تقنيات جدا كثيرة، وكل منتج يطلع من منتجاتها نوعا ما في إضافة في التقنيات. كانت نسبة تقنيات ونسبة تسويق موجودة كل سنة. النسبة والتناسب قاعدة تختلف مع السنوات. فلاحظنا إنه خلال آخر كم سنة كان الماركتينج أكثر، التسويق أكثر، فما لقينا الابتكارات الكثيرة اللي موجودة. الشيء اللي يضيفوها على جوالاتهم ناتجة من دراسات مكثفة وتفكير ذكي جدا من ناحية إيش يحطوا للمستخدم وإيش يعطوا له، شيء مضبوط على منظومة أبل. فنتج عنها جوال ناضج ومنتشر بشكل جدا كبير وقيمة تسويقية جدا عالية لهذا المنتج. وفعليا ننبسط على الايفونات، نستخدمها بشكل مكثف، نعرف انه منظومتها هادية ومريحة وامورها جدا تمام من ناحية الاداء. ولكن نسبة الابتكار قلت فيها في مجال التقنية سنويا آخر كم سنة، بدون زعل، شيء طبيعي. ولكن أيضا زادت نسبة التسويق وزادت نسبة قيمة المنتج آخر كم سنة. فحق عادي، هذه خطتهم التسويقية وأمورهم كويسة، وفعليا نشتري منتجات أبل ومبسوطين فيها بالكفاءة بالجودة بسعر ما بعد الشراء، أو ترجع تبيعه مرة ثانية تضبط أمورك. أشياء كثيرة موجودة في هالمنظومة وتمام. نروح الحين للكوري. الكوري إيش كان وضعه؟ كان ما هو بمجاله الجوالات، جاب لنا البسكوتة كانت قبل 10 سنوات، بعدين ضبطت معاه الإستو كان شيء في ابتكار، شيء جيد، بدأ يطور في المنظومة بسرعة، يبي يطور فيها بسرعة وقاعد يشتغل عليها بشكل جدا متسارع. طاح في غلطة مع النوت 7 وتكرفت وصارت أموره صعبة، فجاء على طول اعتذر وقام وجاب اللي بعده. ولكن وصل لمرحلة صعبة، وش يضيف؟ وش بقى على الاس 9؟ وش بقى على النوت 9؟ ايش في الاشياء اللي تقنيا يقدر يضيفها؟ فحجر له الامور وعرف انه ليتني حسبتها صح وضبطت امور، انه لا، معادلتي لازم تكون ابتكار وتسويق بتوازي، مو انه ابتكارات بسرعه وانافس بالابتكارات غيري. ولكن يظل انتشر بشكل جدا كبير. نفس الصانع الكوري، اجهزته موجوده في كل مكان. مصطلح جالكسي صار مصطلح بحد ذاته. فاحيانا لما نشرح شيء للناس يقول لهم جوالات اندرويد او جالكسي، على اساس يعرفون انه هذه جوالات الجالكسي اللي منتشره بيننا بالمجتمعات العربيه وحتى الغربيه. مصطلح جالكسي هذا بحد ذاته شيء.
فهنا هذا الصانع الكوري حاليا ملاقي نفسه طيب يا اخي ايش اسوي؟ ايش ابتكر؟ ايش اعمل؟ يا جماعه بجيب شيء ثوري. حلو، بجيب شيء ثوري، بطلع مؤتمر مطورين وبتكلم عن مجموعه منتجات انا اقدر اضبطها واثري فيها قطاع الجوالات اللي انا قاعد اصنع فيه اشياء كثيره. فبعطيكم شاشات الفي، اليو، الاو، وايضا الفليكس، مجموعه شاشات كثيره. هذه الشاشات حستخدمها وايضا حتتيح للناس يستخدموها بتقنيات كويسه. وبدايه سنه 2019 سنتي هي اللي بضبط فيها اموري، كل شيء تمام. نرجع لاخوينا الصيني، هو كان قاعد يحاول ينتشر بالسوق وانتشر، هو كان قاعد يحاول يضبط اموره في السوق وصار كل الناس يعرفون هواوي. وايضا اخر كم سنه ركز على الجوده، فكان عنده الانتشار فجاب الجوده ضبطها مع الانتشار، وصل لمنتج جدا جميل ومنتج كفء. والامور اللي قاعده تسانده في هذا المنتج اخر كم سنه مع وصول قطاع الجوالات للتشبع. التشبع يعني انه خلاص يعني انا اشتري جوال كل سنه، ليش؟ لا، في تشبع، ما في ناس تشتري جوالات من الغاليه بريميوم زي اول كان شيء تبيه، الحين السوق قل، التشبع صار. فوش اقدر اسوي الحين غير اسوق اكثر؟ هنا جت احد الخصال اللي موجوده عند خوينا الصيني وما هي موجوده عند الباقيين بشكل جدا كبير، فلوس، دراهم. داري ابل عندهم دراهم، ولكن ابل تتبع لنفس سوق الاسهم، وصلت للتريليون، بعدين طاحت قيمتها السوقيه مع نكسه الاسهم اللي صارت عندهم اخر كم اسبوع. فالفكره انه يظل ما يقدروا يتحكموا بالفلوس هذه براحتهم، ما يقدروا بس يضخوا اموال بس كذا تسويقيه وبس، لا، لازم يكون في خطه. ولكن خوينا الصيني يقدر يكب فلوس، خوينا الصيني يقدر يخلي اي واحد يمسك جواله، خوينا الصيني يقدر يروح لكل واحد سواء تقني او غير تقني يقول له ابغى تتكلم عن هذا الجهاز. وترى الموضوع انك تتكلم الحين اسهل من انك تتكلم قبل 5 سنوات. ليش؟ لانه النضوج التقني ايضا صار موجود في منتج جدا جميل مع قطاع الجوالات. بل ايضا انا تعاونت مع 2 المان، لايكا وبورشا، وجبت اسم اقترنت فيه او اسمين اقترنت فيهم وضبطت اموري. انت الحين حتتكلم عنها كتقني، وانت كل الناس الباقيين حقدر اخليهم يتكلموا عليها، لانه عندي الفلوس اقدر اتحكم فيها بكيفي. جزء من شركتي مملوكه من نفس دوله الصين اللي عندها اقوى اقتصاد حاليا بكميه الاموال بين نفس دول العالم، فالصين قاعده تضخ اموال في هواوي امورهم جدا كويسه، فيقدر بالفعل يكب اموال تسويقيه بشكل جدا كبير. والتسويق سينجح لايصال المنتج، التسويق دائما ينجح. كل ما تكلموا الناس اكثر عن شيء حبوه الناس الباقيين اللي ما يعرفوه، ايضا بغوه ناس اكثر. فحين وصلنا لمرحله صار المنافسين الثلاثة اللي تكلمت عليهم في نصف الحلقة وبداية الحلقة هم أبل، سامسونج، هواوي. تغيرت اللعبة بشكل سريع من ناحية التوب 3، ولقينا أن هواوي السنة هذه دخلت صارت نمبر 2، الرقم 2 في السوق، بل أيضا موجودة في السوق السعودي رقم 2 من بداية شهر 2 لهذا العام، على عكس الشيء العالمي بسرعة وصلوا. أيضا لقينا نمو جدا كبير لنفس هواوي في عدد الأجهزة المباعة، فكان رقمهم بالموجب أول ربع، ثاني ربع، وثالث ربع من عام 2018 مقارنة ب 2017. ولقينا السالب ظهر مع نفس أرقام نفسها لنفس الأرباع لشركة سامسونج، ولقينا الرقم صار ضئيل جدا لشركة أبل، مما خلى شركة أبل في أحد التقارير تقول إنه يا جماعة إحنا بنركز على تجربة المستخدمين وما حنحاول بشكل جدا كبير نظهر كم منتج إحنا بعنا. إحنا ما يهمنا نبيع أرقام كبيرة، إحنا يهمنا فعليا تجربة المستخدم. هذا الشيء انعكس على الأسهم وانعكس كثير على نفس المبيعات حقتهم، فبالتالي لاحظتوا سعر السهم ايش صار فيه، والسعر التريليون كيف طاح كقيمة لنفس الشركة، وبترجع بالضبط أمورها، عندهم أشياءهم جدا كويسة. ولكن الفكرة إنه لاحظين الترتيب ايش صار؟ هواوي المركز الثاني، والسنة حقت 2019 متوقع السنة حقته حتكون جيب له المركز الأول بالراحة. شيء بسيط أيضا صار آخر كم يوم، جت هواوي واعلنوا عن مؤتمر حيكون في شهر 12 لعام 2018 لجهاز جديد. المفروض انه ما لهم مؤتمرات هذه السنه، خلاص طلعوا الميت، طلعوا البي، امورهم كويسه. هذا هو، واعلنوا عن مؤتمر، وفي الصوره التشويقيه حقت هذا المؤتمر جابوا لنا جوال اكثر وجهه شاشه بشكل أكبر من المعتاد، بيزلز قليلة، وأيضا الكاميرا بدائرة. كرت سامسونج لعام 2019 للعودة والابتكار. طلعت هواوي إنه إحنا نسوي مؤتمر 12 وبنعلن عن شيء زي كذا، هو ميت، هو
بي ما أدري. من مصادري عارف أنه حيكون في السنة القادمة شيء اسمه P30 و P30 Lite. عارف أنه حيكون في جوال اسمه الجالكسي S10 والS10 Plus والS10 Compact. هذه الأجهزة كلها أعرفها من المعلومات اللي قاعدة تجيني. ولكن ليش هواوي قاعدة تسوي كذا؟ هواوي تبغى تسابق أيضا الحين في مجال التقنية. فلما جت المعادلة الأخيرة اللي نقدر نختم فيها هذا الفيديو أقول إذا عندك تقنية وعندك مال كفيل بأنك تسوق الشيء اللي تبغاه تقدر توصل لفئة أكثر من الناس، وعندك تقنية صار الحين تقدر تسخرها وتدير أموالك بشكل جدا صحيح عشان تجيب تقنية أفضل وأحسن وتسابق الكل. وش حتسوي الصين أكثر؟ لأنه المعادلة هذه حتمشي أيضا وقاعدة تطبق في مجال السيارات وأيضا في قطاعات مختلفة كثير في العالم. فنشوف شهر 12 وعام 2019 وش اللي بيصير في مجال الجوالات. كانت مو تقني وشوية فضفضة وسواليف، أشياء كثيرة نتكلم فيها من هذا الأمر بيني وبين أحمد هنا في تك بيلز، فحبينا أسوي لكم هذا الفيديو. نهاية الفيديو كل فيديو أحتاج آراءكم وأفكاركم واقتراحاتكم على الأشياء اللي قلتها. ومعليش أنا قاعد من محاور محددة، ما جبت كل المجتمع والعالم والأشياء دي كلها حقت الشركة دي، فكانت أمثلة محددة، فخلينا نتناقش في هذه الأمثلة. نهاية الفيديو كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.